هذه لوبستر هاند. المشكلة انه هو بيقدر يعني ايده يمد يسكرها هيك، يمسك فيها اشي، بس لازم يكون هذا الاشي عريض. فاحنا هلا بدنا نعمل ريكونستركشن بالجهاز على الاغلب عشان نضبهم هيك على بعضهم، بحيث انه جراجوال يكون. يعني هذه بنسميها اوريجينال سوليوشنز، حلول يعني حلول غير تقليدية. حلول زي ما حكينا هنا، عملنا تحرير لأنسجة الرخوة، وثبتنا هذا الإصبع في وايرز، وهذا الإصبع بوايرز، ونظام كومبريشن مشان يصير في تقارب، يصير يقدر يمسك الأشياء الصغيرة في إيده. هو كان يقدر يمسك فيهم هيك، بس إيش بده أشياء عريضة. هلا بس نضيق المسافة هاي وبتصير الحركة عنده أفضل، يقدر يمسك يعني أشياء صغيرة زي قلم مثلا، أو زي أشياء يعني رفيعة. بس شكرا، يعطيكم العافية.